حين اللي من الإسراء رد المصطفى المختار الأشواق جيمه وصار يناشد الكرار وين غبت عنه يا ابو الزهرة شنو اللي صار تدريبي ما حمل غيابك تدريبي ما حمل غيابك اسمع يا علي الكرار جواب تنشد عنه اسمع يا علي الكرار جواب تنشد عنه كنت ويا العلي العالي من قوسين او ادنى اوحى لي ما اوحى عن النيران خاطبني شرف بن عالك خاطبني شرف بن عالك تدري يا علي بيا صوت رب الكون خاطبني تدري يا علي بيا صوت رب الكون خاطبني لي يا رسول الله ادري بيا قد تحبني من قلبت قلبك شفت حب الوصي مبني وخاطبتك بنبرة صوته هم تدري يا ابو الحسنين شنو الباري او حالي جنات بشرني حق الشيعي وموالي وجفك من الكوثر تروي شيعته تالي بجهنم كلهم ان شاء الله بجهنم اللي يعادينه بجهنم